لكم فيديو جديد و vlog جديد وحفله جديده. المهم اليوم غادي نمشي حاج بمناسبة ليلة القدر، فغادي نمشي باش نمشي واحد الحفلة. كما كتشوفوا هذه هي l'outfit ديالي، صيبت لي ماما. هاري هاري هذيك. كما تشوفوا الناس، هذه هي l'outfit، l'outfit. كما تشوفوا، شوفوا ال talon من فوق حتى لتحت، شوفوا ال talon. بقاو غاديين كطلعوا، شوفوا كتبي، شوف، لف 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 لف. كما تشوفوا، شوفوا ال sac ديال الزهراء، شوفوا ال sac ديال فاطمة الزهراء. كما تشوفوا، شوفوا هادو، شوفوا هادي، شوفوا هادو، شوفوا السلسلة، شوفوا الخواتم، شوفوا داكشي زوين. متحمسة الصراحة. وجبت معايا هذا تقاشر because دابا حنا دابا انايا سميتو بارون كدا يديرني مع الطريق، حاش كيديرني مع الطريق. كندير لبس هادو حنمشي مع 10 دقائق ديال الطريق. ومن صافي كنحس بحال غادي البلاد، اويلي غادي نخرج باش نبقى غادي العرس في شي بلاد، حيتاش البلاد كاع ما كنمشيو للطرق من تما، عارفين دوك الاجواء ديال العراسات، وكنلبسو اصلا يما السبرديله، ولكن باش كنقربو تقريبا كنحيدو السبرديله، كنبقاو غادي حفيانين، وفاش كنوصلو تقريبا شي مسافة صغيرة ونوصلو كنلبسو talon، حيت تقريبا فهمتو حنا كيضرونا رجلينا، منقدروش ابدا نمشيو بمسافه طويلة، حيت البلاد مكاينش نمشيو بالطوموبيل داكشي، فهمتو. فاش كتبقى المسافة صغيرة كنلبسو ال talon وكنمشيو، كنوصلو بخير، كنخشيو السبرديل في شي sachet. احسن احسن حاجة بزاف العراسات التخربيق. يلا يلا نكمل. الزواقه. الا بغيتو تعرفوا كيفاش تصايبات هذه، غادي تقلبوا في القناة نشاطاتي، لا، شطاراتي، ياك، شطاراتي في يدي في قناة ماما، وشطاراتي في يدي كدير فيها داكشي ديالها، يعني les abonnés بزاف كاين زعما. انا عندي غير 2.3 هكا، شحال، 4600، 600، 661، 661. شوف الناس حقراتني، هادشي اكثر مني. كنتوش متنساوش ديروا like و subscribe ودخلوا للجرس. يلا كملوا. انا بغيت غير واحد، ما تبقى نخلي واحد، كاين واحد القرن. كاين اللي ما كيبغيش. إلى سيدنا محمد، الله معاه علي. وانا يا ريت نداوي الجراح، وانا يا ريت. يا نجمة، عيني بريك يا اللي عمري هديتو ليك. لبسي صفار. خاص ليا بالحنة. نشوف. ما فيهاش الدولي والحنة. محسوبة زينب رميساء كنت تسعد ليا. باش الدولي غادي تحيد مع التصبيح. باش الدولي غتحيد مع التصبيح. إلا كان فيها الدولي كتحيد، ولكن اللي ما كانش فيها الدولي كتحيد ياك. مع التصبين؟ كيفاش مع التصبين؟ شنو هي؟ حوايج، الحوايج غتحيد. لا دولي. اشوف الاخرى، سيري نصورك. زوج عييت. كما كتشوفوا دابا هنا كاين الحنه، درت الحنه عرفتي كتحرقني بزاف، بغيت نحيد ما بغيتش تطلع. باش نجيب كلينيكس باش نحيد. كنتمنى الفيديو ينال اعجابكم. كما كتشوفوا عرفتي صوتي خافت حيت عييت. كنتمنى الفيديو ينال اعجابكم، وما تنساوش ديروا like و subscribe وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل شيء جديد، وما تفوتوش الفيديو يوصلكم نتوما الاولين. يلا bye bye. وباش نيت نصور لكم حوايج العيد.